تقديمي على clan اترو، وطبعا هاي اللقطات كلها من البث المباشر. okay، واحد بشلي. لا، قاعد اشوفك. okay، ما زال حل بيك فرشه. قاعد اشوفك بالقبر. تعال تعال. هنا مجبور اسوي تحالف لين وضعيتي كلش كثيفه، اني امن بيك الولد دتشي بسكينه. وياني هاش بيك، هذا هاش قدامك اني لا رجع انت الاسطورة قصيدي. okay، تاذى سمعت اختي. هاي اخلاقك؟ نعم، هاي اخلاقي. هاي اخلاقك، هذا خلقي. اختي، انا كلش اسف. ضرب علي، ضربت عليه. فنش، يلا فنش فنش، تعال ننزل جوا. والله انت اسطورة ترى، والقران لعبك واحد عراق، صح لو ما؟ تدرون بيه ما احب اللوكي. ايش؟ اي اي اي. اول مرة اشوف واحد يقول اي. okay، اثنين قدامي. لا لا، يا عيني يا عيني، لا لا. حبيبي حبيبي. لا اله الا الله، بلشت اللواقه. حبيبي، لا لا. حبيبي، لا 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 لا، حبيبي. يعني انت شكوتا من. طبعا دولة اترحموا لي.